اخوتي نتوما هاد حسي بنت حريوده مالها هاد المرة تاني؟ هاويل خرجت قالت لك سهرانة هي والجوش ديالها، وما تمت جاية راجعه حتى عليني ادى الفجر، جايين سهرانين. وراكم عارفين اخوتي السهرة كيفاش كتكون. وما غيتلاقاو غير بواحد الراجل مسكين كبير، ما كبير غير الله سبحانه، لا حول ولا قوة له، مسكين عساس، خدمته مسكين غير عساس غير حارس. ايوا طاح ما بين يديهم وعطاوه واحد القتلة ديال العصا، واحد دقديقه دقدقوه، واحد العصا عطاوها ليه اللي خلاو لحمو كله زرق. والغريب في الامر ان السيد ما دار لهم حتى شي حاجة، غير مسكين غير عساس، ما منعهم، ما حبسهم، ما دوا معاهم، ما كلمهم، غير اشنو كاين، غير هذيك حسي بنت حريوده هي والجوش جايين يتمايلون. سمعتوا اخوتي هذاك التمايل ديالهم؟ قال لهم مخهم طنطون دراسهم، يشدوا هذاك الراجل المسن ويبقاو يقلبوا فيه ويبقاو يصلخوا فيه حتى يقول لهم طنطون دمخهم بركة عليه. دابا هادو اخوتي واش ما خاصهمش يمشيو يترباو؟ دابا هادو اخوتي ما خاصش هاد السيد هذا، هاد العساس مسكين، يمشي يدير بيهم دعوه؟ اش من حق يشدوه ويتكرفسوا عليه هاد الجوج هادو؟ اشنو دار ليهم؟ فاش منعهم؟ وشنو خدا ليهم؟ لا شيء. الراجل مسكين غير خدام كيدير الخدمة ديالو الليلية، جالس عساس على بحال هاد النوع اللي بحال هاد بنت حريوده وجوشها. صافي مسكين ما هو ما دارها لا بيديه ولا بسنيه، جاو قلبوه فيه حتى ما قدو، زرقوه كله، عطاو واحد القتل ديال العصا اخوتي اللي ما خلو ليه حتى عظم صحيح. انا بغيت غير نعرف واش السيبه وشنو قال لهم راسهم. غتقولوا لي لا راه كانوا ماشي في الوعي ديالهم. ايوا ونعنيو اليوم ماشي في الوعي وغدا يقتلوا لينا واحد اخر، يشدوه يقتلوه ويبقاو يصرخوا فيه حتى يقتلوه، ونقولوا باللي راه ما كانوش في الوعي ديالهم. على هاد الكلمة ديال ما كانوش في الوعي ديالهم كتبرأ، كتعطيهم البراءة. خاصهم يترباو هاد ال couple هذا، خاصهم يترباو، لان كنشوفوهم حاليا خرجوا تاني في المواقع، بداو تاني بتخسر الهضرة وبداو يقولوا الكلام الساقط، يعني بحال شافوا المشاهدة هبطات ليهم باغيين يعاودوا يحيوا هذيك المشاهدة. غير مؤخرا خرج لنا الجوش ديال حسي تيوصف لينا الفم ديالها وكيقول لنا باللي راه الزوجة ديالو الفم ديالها ولا خانز خانز، يعني ولات فيه واحد الريحة كريهة، ما بقاش كيقدر يقرب لمرتو. وراه قالها نيشان، قال ديك الكلمة بديك الفصاحة، قال لك انا ما بقيتش كنقدر نقيسها، ما نقدرش نقرب لها لان فيها واحد الرائحة كريهة خوتي، ما حتى واحد ما يقدر يجلس حداها ولا يشمها. قال لي ماشي غير انا حيت راني الزوج ديالها، قال لك انا تحرمت من الزوجة ديالي على قبل ديك الرائحة الكريهة. وقال لك وبسبب ان هذاك طالوني دار لي هذيك العملية التجميل على مستوى الاسنان ديالها، ايوا وخلى اللحم مبراش مباشرة، قال لك دار ليها ال fixe، يعني ما خلاش اللحم يبرى، وملي ما براش اللحم باقي اللحم هكاك باقي مرعرع. صافي مني دار خدم ليها في فمها وصاوب ليها ال fixe، قال لك الريحة ولات كريهة. والمشكلة واخا دير الدواء واخا دير les soins واخا تعالج فمها، هذيك الريحة صافي تربات لها ديك الريحة في فمها. قال لك انا دابا قال لك ولا عندي مشكل مع المراة، ولا عندي مشكل مع الزوجة ديالي، قال لك راه ما نقدرش، قال لك نجلس حداها حتى الجلاس، ما نقدرش حتى الفطور والغدا ما نقدرش ناكل حتى معاها، ما خصهاش تهضر، الا هضرات ولا حلت فمها وقال لك اللي في الدار يهرب. وشوف اخوتي اشنو تيقول على المراة ديالو، راه كلشي سمعوا هذاك الفيديو، راه فظيع. فظيع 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 اخوتي. هادو ما داروش، هادو راه فاتوا غاديين. دابا يلاه راه كانوا ماتت لهم المشاهدة وباغيين يعاودوا يحيوا المشاهده، بداو بديك الالفاظ وبداك الكلام وبداو كيخسروا الهضره، يعني راهم خدامين باغيين يشوفوا كيفاش تيطلعوا ثاني الادسنس. سمعتوا اخوتي؟ المهم هاد ال couple هذا خاصهم يوقفوهم عن حدهم في البدايه، ما حدهم يلاه تاني هما راهم مفضوحين خلق، ولكن دابا تاني يرجعوا، يعني رجعوا ما حدهم، رجعوا خاصهم يحبسوهم قبل ما يزيدوا يفرانيو، ماشي يفرانيو يديماريو، ما راه كانوا يفرانيو راه لاباس، قبل ما يزيدوا يديماريو لينا في هاد الفضائح وهاد الشوهه اللي دابا كما كنعرفوها منتشرة لينا في اليوتيوب. سمعتوا اخوتي؟ نرجعوا للقضية ديال هذا الراجل المسن. هذا الراجل المسن راه كلشي كيتسائل، تيقول لك شكون اللي صورو، واش كاين كاميرات، واش كاين. ربي ملي بغى يفضحهم، انا غنقول لكم ربي ملي بغى يفضح هذا ال couple هذا ديال حسي والجوس ديالها، راه جا شي حد يصور. ملي كان مسكين داك الراجل المسن كياكل هذيك العصا، كيعطيو هذيك القتلة ديال العصا، ربي سلط شي واحد صورهم باش يتفضحوا لينا نيت هاد ال couple هادو، حسي مع الجوج ديالها، باش هما يتفضحوا وباش الناس راه هو نشر، راه لاح الفيديو اللي كان صور فيه هاد الحارس مسكين اللي تعداو عليه هاد ال couple، يعني راه نشر الفيديو. حتى حنا ما عارفين شكون يصور، واش كاين كاميرا في ديك المكان اللي كلا فيها العصا هذا الراجل المسن، او لا شي واحد في ديك العماره، لان كانت تما واحد العمارة، او شي واحد شي ساكن في هذيك العمارة صوروا، يا اما من الشرجم يا اما كان واقف عند الباب، مهم صور ما عرفناش. ولكن هادشي كامل هذا مرسول رسول الله باش يفضح هاد ال couple هادو، هاد حسي والجوج ديالها، لان ماشي معقول السيد كيدير المهام ديالو وكيدير الخدمة ديالو ويجي مسكين ما حاس ما ضان تياكل هاد العصا كاملة. هادو خاصهم محاسبه، هادو خاصهم العقاب، هادو خاص اللي يدير بهم دعوه قضائية. ما يمكنش. اليوم شدوا الراجل عطاو قتلات العصا، غدا ثاني يشدوا لينا واحد اخر ولا غدا وبعدو، وتنقولوا لا راه ما كانوش في الوعي ديالهم. لا لا، ما شغلناش يكونوا في الوعي، ما محمقين مالكم مسطين. وهذاك اللي ما كانوش في الوعي ديالهم راه هما اللي كيتعاطاو لداكشي باش ما يبقاوش في الوعي ديالهم. هذه كتبقى مسؤوليتهم، ماشي مسؤولية الشعب. هادو راه ولاو خطيرين على المجتمع وعلى الشعب، خاصهم يترباو، خاصهم يوقفوا عند حدهم في كل شيء، في جميع المجالات، لا في الحياة ديالهم الشخصية ولا العامة. يعني حتى في اليوتيوب راه كنشوفوهم بداو خرجوا بدا راجلها كيخرج كيقول شي كلام اللي كينشر الفضائح ديالو اللي كتعلق به وبين مراته. هادو اخوتي راه فضائح. واش كيبدا في المجال ديال الشوهه، لان ملي كتموت القناة راه معروفة عند دوك الناس اللي مسنطحين وما تيحشموش، ملي كتهبط لهم المشاهدة كينوضوا يخسروا الهضرة ولا كيقولوا شي كلام قبيح ولا كيبداو يهضروا في شي مواضيع تافهة، لان كاين عطا الله اللي كيبغي يتفرج في المواضيع التافهة. سمعتوا اخوتي؟ باش يطلع المشاهدة ويطلع الادسنس. هذا هو الهدف ديال هاد اليوتيوبرزات اللي ما عندهمش ضمير وها خدامين غير من اجل الادسنس. هكا تيديروا، يقدروا يديروا يصوروا اي حاجة ويقولوا اي حاجة. والدليل هانتوما شفتوا، ها هو هاد الجوج ديال بنت حريوده، راه شفتوا اخوتي كيفاش كيهضر على مراته. هو زعما عند راسو راه كيضرب في طالوني، وهو راه كيضرب حتى في مرتو، ماشي غير في طالوني، راه حتى في مرتو. عوف فيها المتابعين. ملي سمعنا حنا هذاك الكلام ولاو المتابعين ولاو كيعيفوها ملي كتهضر، تيقولوا راه خارجه منا، واخا حنا راه يعني غير في التواصل الاجتماعي ولينا كنشموا هاد الريحة اللي وصفها لينا الجوج ديالها، ولات لينا في نيوفه، فيما كنشوفوها ولينا نتفكروا ان راها عندها رائحة كريهة. الا هضرت غير مع المتابعين ولا دارت شي فيديو ولا شي live، تعرفات على وتشهرات على ان فمها خانز وفي رائحة كريهة، وان الجوج ديالها عيفها على قبل ديك الرائحة الكريهة، والرائحه الكريهة بسبب ديك العملية الفاشلة اللي ما نجحات اللي دارها لها طالوني ملي مشات عنده تركيا. ما عرفنا واش هو باغي يطيح بطالوني او لا باغي يطيح مرتو. هاد الجوش هذا ما عرفنا شكون باغي يطيح، واش مرتو بنت حريوده او لا طالوني اللي في تركيا. المهم راه خدامين وصافي، هما خدامين على القناة ديالهم. كما كان الحال راهم خدامين على القناة ديالهم، يا اما بنشر الفضائح، اما بنشر الشوهه، يا اما بالضرب والعصا على الناس اللي مساكن ما عندهم صحاش وكبارين في السن. ولكن غادي ياخذ العقاب ديالو، والله ما غيفلت منها، لان الناس صوروه ودواو عليه. وكاينين جمعيات دابا ولاو كيدخلوا جمعيات كبارين ياخذوا هذاك الفيديو فاش شدوا هذاك الراجل المسن وصلخوه هذاك.